اليوم راح ندير معاكم روز بالدجاج، دجاج rôti. درت راس بصلة هنايا وراس كبير تاع ثوم وراس بصلة كبير، راح نرحيهم ونرجع لكم. شوفوا هنا عندي راس بصلة، عندي نص راس تاع ثوم، مغرفة تاع عسل، هريسة، وعندي جامبو، وعندي ملح، راح عندي دجاج rôti، عندي الفاح تاع الدجاج، عندي هنا فاحات تاع اللحم تاع الدجاج هذا، وكون نحب نديرهم في بعد. البنات الخلطة اللي درناها فلفل اكحل، عندي سكنجبير يحب الدجاج، دجاج rôti اللي درناه تاع الفخذ هذاك جا واحد البنه يا البنات، غير جربوه ما تندموش عليه، جا واحد البنه روعه روعه روعه. هكذا الفرحة تاع هذا la moutarde، نص مغرفه تاع la moutarde، وعندي ورقات تاع رند هاهمش ندخلهم في الدجاجة. ديري مغرفه ولا نص مغرفه تاع مايونيز، شوية تاع طماطيش باطا، شوية فلفل حار. انا نحب الدجاج يجيب الحرور. درنا الزيت كيما المايونيز والعسل، هذا كل غادي حتى ديري مغرفه تاع زبدة تاع sole، هذا كل يحمروا لك الدجاجة ويعطيها لك goût، واحد ال goût يا البنات يهبل. نص كاس تاع ماء، هكذا الدجاجة تاعك تكوني خاصتها مليح. دوكا نستعمل ايدي. الدجاجة تاعنا رميتها البارح وهكذاك ومازالت شوية مقلاصيه، ونخليها انا ندخلها الدجاج، ندخلها لاصوص ولا كيفاه، نزيد نخليها على برا، هذاك هو يدخل لها لاصوص مليح. وتقبضي ديري هكا الصدر باه يمدلك يدخل لاصوص داخل. راح نعمرها باللاصوص ومن بعد ديرها كي يقرب الوقت، مازال الحال رانا في الصباح، donc مازال الحال، خليها هكذا. ورقة تاع رند ندخلهم هكا ومن بعد نعاود نرجع ليهم ان شاء الله من بعد، ونرجع لكم البنات مازال الحال. شوفوا الدجاجة دخلت لها منها la sauce هكذا، وهنا درت طلع تليفون، هنا درت البصله ودرت طماطيش وفلفل، وهذه الدجاجة راح نقلبها هكذا على صدرها، فايده في الصدر منا في ساعة طيب لنا هكا. نجي ندخل هنا، ندير الماء هكذا ونغلفها. غلفيها مليح باه تطيب الدجاجة مليح مليح. غلفتها طلع هكا هاك، وزيد ندير لها هذا باه تطيب لي الدجاجة مليح مليح، ما يخرج حتى نفس خاطرك ماهيش اصلا الدجاجة ماهيش طايبه. من احسن ديري لها الجلد، من احسن دجاجه كي طيب لك في ال four تمدلك ال goût تاع دجاج rôti تاع برا. ما طيبيهاش في المرقه ومن بعد نعاودو نطيبوها، خاطر هي اصلها دجاجه صغيرة ماهيش كبيرة. هاكا وكندخلها للكوشه وكي طيب نعاود نرجع لكم. وشوية كركم ونخلطو نتكتكهم مليح ونطفي عليهم. هو يضرب الوقت. انا ندير له زوج كيسان ماء في كاس تاع روز، ديروا زوج كيسان تاع ماء، فهمتوني البنات؟ في كاس تاع روز زوج كيسان تاع ماء. كي نديروا زوج كيسان، كي نديروا كاس روز زوج كيسان تاع ماء، كي نديروا زوج تاع روز نديروا ربع كيسان تاع ماء، باه يجي روز تاعكم ما تضلي تحركيه ما والو، وتنقصي له خلاص على نار هادية وخلي عليه يطيب لك. بصح ما طيبيهش من دوكا، انا تكتكتو برك بشوية زبدة وراح نسكر عليه، ومن بعد خلاص باه نديرو الماء ونخليه يطيب على نار هادية، خاطرك راح يجي مع الرز مع الدجاج تاعي rôti تاع روز. زوج كاس تاع درت زوج تاع الماء. في بدا شوفوا اللي تعود عندها السرفيته مشمخه ديري سرفيته مشمخه. انا راح ندير هكا ونغطي عليه ويطيب على نار هادية، ها ما تقويلوش النار. عندها السرفيته تشمخي سرفيته وتغطيها وديري الغطاء هكا، ديري السرفيته من الفوق وديري الغطاء هكا كيما درت انايا ها شوف هكذا، نخلي عليه يطيب على نار هادية، يجي روز تاعك حبه بحبه، ها ونغطيه ونخلي عليه يطيب. الروز تاعنا جا كل واحد حبه على حبه، ها شوف هذا، شوف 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 حبه. وهذه الدجاجة تاعنا شوف كيف حمارت، تبدا دريها هي سخونة، الروز تاعك سخون. خليه غطيه. والبنات راهم ما تحرق ليش، تعودوا تقولوا تحرق لي ولا ما يلصقش البنات اللي درناه. شوف ها اها اها، تجي كل حبه وحدها ويجي طايب وبصحتك. واش رايكم البنات؟ اش رايكم في الدجاجة تاعي؟ هنا درت البصله اللي درناها والطماطيش تحت الدجاجة، هذا la sauce تاع الدجاجة والروز تاعنا راح نديرو من الفوق هكذا شوية معدنوس. ها شوفوا البنات، الدجاج الكوشة تاعك لعت مليحة، لعت مليحة وجديدة. انا تحمرت لي فوق ما يلزم، ما تحمريهاش تخليها شغل رايحة في الغاز، في الحموريه حنا نقولوا هكذا. انا تاعي الكوشة تاعي في ساعة تخطف الدجاجة، ما فوقتش بها حتى نخطفتها لي، بصح هكذا كنحبوا ناكلوها هكذا، يعني ماهيش محروقة محروقة يعني، يا فهمتوها. بصح شوفوا البنات، جا روز يهبل مع الدجاجة تاعنا، وهذا la sauce تحبي تسقي مع الدجاجة هكذا، ولا تسقي فوق الدجاجة وتاكلي. وانا نقول لكم صحة فطوركم. شوفوا الدجاجة.